هذه حشمت نقولها ولكن راه ممنوعه. هاد الحوايج ممنوع يدخلوا لل terrain، وهذا الشيء باش نتفاداو المشاكل. نبداو الممنوعات بالالعاب الناريه، الالعاب ديال اللازير، الادوات الحادة، الاسلحة النارية وعود الثقاب او الوقيد. ممنوع التدخين، يعني حتى الكارو ممنوع. القنينات الزجاجيه والمشروبات الكحوليه، لا المغاربة ما يديروهاش هادي. لا اللي عنده شي صفارة يخليها في الدار، حتى هي ممنوعة. كنفكر غير باش نديرو الصداع. المهم نكملو. ال papier hygiénique حتى هو ممنوع، واخا ما عرفتش شنو دخلو في الموضوع ولكن ممنوع، عندكم تجيبوه حتى هو. المظلات اولا les parapluies حتى هو ممنوعين. نزيدو عليهم الاحجار، يعني الحجر كبير صغير متوسط ممنوع. اللي عنده شي كلب اولا شي مش غير قلبوا فين تخليوه، حيت حتى هما ممنوعين. هذه حشمت نقولها ولكن راه ممنوعة. la drogue والمواد المخدره. les canettes حتى هما تفادوهم. العلب الحديدية حتى هما تفادوهم، حيت ما غاديش نخليكم تدخلوهم. واهم حاجة في هادشي كامل وهي ممنوع تجيبوا معكم شي drapeau من غير ال drapeau ديال البلاد ديالكم. واكيد عرفتوني علاش كنهضر. شكرا، بسلامه.